السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن ڈاٹ ٹیچنگ 2020 میں آپ کو خوش آمدید۔ آج کے اس مختصر سبق میں عربی گنتی 1 سے 10 تک ہم پڑھیں گے۔ واحد، واحد، ایک، واحد، ایک، واحد، ایک، اثنان، اثنان، دو، اثنان، دو، واحد، اثنان، واحد، ایک، اثنان، دو، ثلاثة، ثلاثة، تین، ثلاثة، تین، ثلاثة، تین، واحد، اثنان، ثلاثة، واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، أربعة، چار، أربعة، چار، أربعة، چار، واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، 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 پانچ، خمسة، پانچ، واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، خمسة، پانچ، ستة، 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 چھ، واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، ستة، چھ، سبعة، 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 سات، واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، سبعة، سات، ثمانية، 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 آٹھ، واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، ثمانية، آٹھ، تسعة، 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 نو، واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، تسعة، نو، عشرة، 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 دس، واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، عشرة، عشرة، دس.